جنني جنني، انا بدي مريض مريض. قوم بديع. شو؟ قوم حبيبي قوم. شو صار؟ قوموا قوموا خلصنا منه. لك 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 لك، ما متت. بدي اخلص منك منه، الا خلصك المذابح كلياتها. انت تكعيني يا انا يا انت. خلصت منه. قوموا يا صبايا قوموا، ارتعبتوا؟ ما متت؟ منين طلع الصوت؟ منين؟ منين؟ منين الصوت؟ منين؟ خلصت منه. معقولة هذا اللي صار معنا؟ ما بيتصدق ما هيك؟ بس لا بيصير. ابوك يا الخراب، لك شو صاير بالبيت؟ لك انت فهمني لحتى فهمك انا بعدين. شو هذا المساوي؟ شو جايب معك؟ باب المستودع. يخرب بيتك، حدا بيعمل عملتك؟ فاكك باب المستودع وجايبه معك، هلا بيكون وهبوه هبي قحطوه صحي. ليش بقي شيء يتقحط؟ شو قصدك؟ لك رحت لاسرع شغله ما لقيت، لك مسمار واحد ما لقيت، الحيطان كلها مبخشه، ما لقيت بوشي غير هذا الباب، قلت لحالي لاشبطه قبل ما غيري ينشئن عليه. يخرب بيته على هالعمله، نزلوا الشارع.